السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير ولاباس. نقول لكم مرحبا بكم في قناتكم، قناة كوثر للحلاقه والتجميل. وكاع اللي التحقت بيا ودارت abonner واشتركت في القناة نقولها مرحبا بك، راكي في عند اختك ام كوثر. Bon، ما تنسوش تزوروني على قناتي على تيك توك ام كوثر دي زد وعلى الانستا مريم كوكا. مرحبا بكم. Bon، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Toujours مع العسليات و toujours مع كاين شحال من mélange تاع عسليات وشحال من طريقه تاع عسليات. تحصلي على هذا اللون كيما هكا à peu près. اش ديري؟ عندك اولا حاجة يكون شعرك naturel، de préférence يكون naturel، عمرك ولا صبغتي. هذا الشعر 100% يخرج عليه، عمرها لا صبغت شعرها، naturel. حاجة الزوجة اللي كانت دايرة les mèches هودولها ولا قدم وحالو، كانت دايرة orange ولا ديكاباتها بال orange وقعد مزنجلها ثاني يجوها. À part ça الاخرين حتى وحده ما تجيها. الاكحل اللي صبغة بالاسود غرابي، اللي صبغة بالرقم 2 اللي هو كستنائي غامق اللي هو châtain foncé ثاني ما يخرجش عليها، وثاني numéro 3 ثاني ما يخرجش عليها، parce que كاع هادو جو غوامق. 1 و 2 و 3 اللي هما هادو كاع جو غوامق. هادي 1 و 2 و 3 difficilement باش تخرج عليهم la couleur. صايب باش نكونوا متفاهمين. بعد ما قلت لكم شكون اللي يجي عليها la couleur، حبسي، ديري j'aime، partagez la vidéo وخلينا تعليق شباب وروحوا نبدو. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Bon، الحاجة الاولى ديرها هي ساهل، mélange ما يستحقش بزاف. هي قلت لكم، كما قلت لكم كاين بزاف les mélanges. الحاجة الاولى اللي ديريها هي 25 في لوريات، 25 في لوريات هي بلاتين، وتحكمي اي رقم يسموه بلاتين في اي صبغة بغيتي وتابليكيها. صاي، علبة كاملة من البلاتين، نصف علبة من هاولا اشقر بندقي اللي هو 22، الرقم العالمي تاعه 7.15. غتحكمي نصف من هذه، عفوا، علبة كاملة من 25 بلاتين مع نصف علبة تاع 7.15 اللي هو العالمي تاعه، مع l'oxydant 30 volumes bien sûr، parce que غادي حنا بينا نفتحو. واللي فيها الشيب دير 20 volumes. قلنا قارورة ونصف، على غتحكمي هذيك القاروره صغيره، علبة ونصف. صايب، ابليكيها على شعرك، لا ما تبديش في الجدره. الجدره les racines خلوهم في الاخير، surtout من القدام جيت la mèche، parce que درجه الحرارة عالية فيها تما تخرج بالخف، تحكم بالخف في la racine. غادي تصبغي شعرك، غادي تخلي 5 سنتيمتر ولا 4 سنتيمتر في la racine، ما تصبغيهاش كاع، surtout من القدام. ابليكي كاع شعرك ومن بعد كي تبقى لك هذيك 10 دقائق باش تشلي، روحي ابليكي من القدام ومن بعد تشلي بصحتك la couleur. Temps de pose من 30 الى 35 دقيقة كحد اقصى، اقصى 40 دقيقة ما تفوتيش. غتكون تفوتي 40 دقيقة غادي la couleur تقعدي في بلاصتها، ما غاديش دير لك l'effet. صاي، غادي l'effet تاعها ما يقعدش، غير تضيعي وقت باطل وتخليها في شعرك. اش قلنا؟ قلنا اللي ما فيهاش الشيب 30 volumes تاع oxydant، واللي فيها الشيب 20 volumes تاع oxydant، وبصحتك la couleur العسليه البنية اللي راهي دايرة حاله. وفي فصل الصيف هذا ما يليق عليه، parce que البحر و la piscine وكاع، la piscine فيها مادة يديو فيها مادة كلور هذيك تخسر الشعر، وثاني البحر فيه الملح، راكم عارفين، يخسر لكم الشعر تاعكم، ينشفها لكم ويعقدها لكم، وما قعدي غير ديري ونخسر لكم. Bon، ديروا هاد la couleur خير من les mèches. كي يجي فصل الشتاء روحوا عاودوا les mèches. ما لي غير نقول لكم، لا كاش سؤال ولا ما تنسوش تخلوا لي في التعليقات، ما تنسوش تبارطاجوا la vidéo، j'aime j'aime ما تنسوش. ما لي غير نقول لكم تبقوا على خير، دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام.